إذا صليت على النبي عليه الصلاة والسلام حصلت على 3 فوائد. الفائدة الأولى امتثال أمر الله تبارك وتعالى، فإن الله يقول: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الفائدة الثانية أن ذلك من حق الرسول عليه الصلاة والسلام أن تصلي عليه، لأن الله أنقذك به من الضلالة ودلك إلى الرشد عن طريقه عليه الصلاة والسلام، فلا طريق يوصل إلى رضوان الله تعالى وجنته إلا طريق محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. الفائدة الثالثة أنك إذا صليت عليه مرة واحدة صلى الله عليك بها 10. ومعنى الصلاة على النبي أن يثني الله على نبيه صلى الله عليه وسلم في الملأ الأعلى، هكذا قاله أبو العالي رحمه الله. فإذا كان هذا معنى الصلاة من الله على النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، فكذلك أنت يرفع الله تعالى لك الذكر ويصلي عليك، يثني عليك عند الملائكة المقربين. هذه نعمة، والحسنة بعشر أمثالها ولله الحمد.